السلام عليكم، انا احمد سمير، اهلا بكم في فيديو جديد. النهارده حلقه العرض ماندي نايت رو، بس قبل ما نبدا عايزك تشترك في القناه مش مشترك وتعمل لايك الفيديو. وبكره ان شاء الله الساعه 9 الصبح هينزل فيديو توقعات ساتردي نايت من ايفنت، فاستنوا الفيديو ان شاء الله بكره على القناه. بدا العرض بيه شفنا نايا جاكس بتضرب ريا ريبلي وهي داخله للارينا قبل ما العرض ما يبدا. بعد كده بدايه العرض الرسميه مع دخول جاي اوسو للحلبه، وقال ان يوم السبت هكسب. وقبل ما يكمل كلامه شفنا جونتر بيقاطعه وبيدخل الحلبه وبيقول لجاي اوسو: اعتقد انك كنت هتقول ان يوم السبت هكسب اللقب بتاع جونتر وهبقى انا البطل الجديد. فجاي قال له جونتر قال: انا كنت مصدقك بالكلام اللي انت قلته الاسبوع اللي فات، لكن لما شفتك ان انت النهارده داخل ترقص كده قلت ان انا ليه ما لعبش جيمي اوسو بدالك. وكلنا عارفين ايه اللي هيحصل يوم السبت الجاي. واول ما الحكم يعني يرن الجرس يوم السبت يعني هفضحك بالنسبه للعالم كله ان انت مش في درجه او مش في مستوى يخليك تلعب اصلا على لقب العالم للوزن الثقيل. انت مجرد شخص واحد بتساعد الناس، بتساعد رومان، كودي، سامي، لكن مش اكتر من كده، وانت عباره عن شخص مضحك. فشفنا جاي اوسو بيقول له: انا بحترمك يا جونتر، وقلت لك قبل كده انا بحترمك، لكن يوم السبت انت هتحترمني، وفي شخص واحد بس هنا في الحلبه ما بيننا احنا الاثنين تصدر راس المنيا او المين ايفنت لراس المنيا، والشخص ده مش انت. فشفنا جونتر اتضايق وضرب جاي اوسو بالحزام بتاعه. بعد كده شفنا جاي اوسو بيرد على جونتر وبدا يضرب في جونتر لحد ما هرب جونتر من الحلبه. بيحاولوا ان هم يعني يسخنوا الموقف ما بينهم علشان ماتشهم يوم السبت الجاي، لكن اعتقد ان الكل عارف مين اللي هيكسب، يعني واضحه مش محتاجه. لكن برضو لازم يبنوا البناء ده قبل الماتش عشان يحمسوا لماتشهم. وهتبقى مفاجاه كبيره جدا لو جاي اوسو شفناه بيكسب الماتش ده يعني وخد اللقب من جونتر. هتبقى مفاجاه عمرها ما حد يعني كان متوقعها. ما حدش هيصدق ان ده ممكن يحصل، لكن الطبيعي عارفين ان ايه اللي هيحصل يوم السبت. بعد كده نشوف خلف الكواليس نيو داي ماشيين فيقابلوا جي بي ال، فيقولوا له ان انت اكيد النهارده هتكون المعلق الخاص لماتشنا ضد ري ميستيريو، فاكيد هتكون معانا وهتقف وتقول ان احنا كنا صح. وشفنا كوفي كينغستون بيحط فلوس $2 بالعدد، $2 حطوهم في جيب جي بي ال. فجي بي ال قال لهم: اكيد انا معاكم، انتوا كان عندكم حق ان انتوا تعملوا كده في بيج اي، لان هو محبوب جدا والناس كانت بتهتف نيو داي علشان هو اصلا، فانتوا عملتوا كده علشان الناس تبدا تبص لكم انتوا. قالوا له: حتى انت، وسابوه مشيوا. يعني حتى جي بي ال اللي هو معروف هيرو صرف كمان واقف ضد نيو داي. فنيو داي يعني تقريبا باللي عملوه ده خلاص مفيش حد معاهم دلوقتي حاليا، ولا بره ولا جوه ولا بيلعب ولا معتزل ولا اي حد. بعد كده نشوف لقاء خلف الكواليس مع بيلي، بتقول اني خلاص انا بقيت رسميا في عرض الرو، وبعلن دخولي الرويال رامبل السنه دي، وما تنسوش ان انا كسبت الرويال رامبل 2024 فهكسب السنه دي. جت نايا جاكس وقالت لها: انت مش هتكسبي الرويال رامبل وهشوفك الليله دي في الحلبه. بعد كده نشوف ماتش ما بين ري ميستيريو ضد كوفي كينغستون، وطبعا المعلق الخاص للماتش هو جي بي ال. شفنا دخول نيو داي وقالوا ان احنا ما نستحقش المعامله اللي بنتعاملها حاليا، واحنا هنكون هول اوف فيمر قريب في المستقبل وهنكون كويسين مش زي جي بي ال. شفناهم بياخدوا فلوس تاني من جي بي ال. المهم نشوف ماتش كويس ما بين ري ميستيريو ضد كوفي كينغستون. شفنا اثناء الماتش ان اكزيفير وودز بيشد رجل ري ميستيريو قبل ما يعمل 619 على كوفي كينغستون، والحكم شاف اكزيفير وودز فبالتالي طرد اكزيفير وودز من الماتش، طرده بره. بعد كده في الاخر يفوز ري ميستيريو بتثبيت سريع على كوفي كينغستون. بعد الماتش ما خلص شفنا اكزيفير وودز وكوفي كينغستون بداوا يضربوا في ري ميستيريو لحد ما دخل LWO، وشفنا هروب نيو داي من الحلبة. فاعتقد الفترة الجاية هنشوف عداوة ما بين نيو داي ضد LWO. اعتقد ده اللي باين من اللي حصل النهارده. بعد كده نشوف خلف الكواليس تشاد جيبل لقاء معاه، بيقول ان انا اتغلبت كتير الفتره اللي فاتت من مصارعين اللوتشادور، فانا عرفت واحد هيساعدني في الموضوع ده. وشفنا امريكان ميت كلهم بيقولوا ان احنا هنمسك القاب وهنفوز بالقاب قريب. شفنا برضو خلف الكواليس سامي زين ماشي. شفنا الاسبوع الثاني على التوالي ماكسين دوبري واقفه مع ناتاليا، بيتفقوا على ايه وايه اللي بيتكلموا فيه محدش عارف لسه، بس اعتقد ممكن يكون يكونوا تاك تيم الاثنين مع بعض. هيبقى يعني دفعه كبيره جدا لماكسين ان تقف مع
اسم بحجم ناتاليا في WWE. بعد كده نشوف دخول سامي زين للحلبة، وقال اني اتكلمت مع ادم بيرس وهدخل الرويال رامبل وبعد دخولي للرويال رامبل السنة دي. شفنا سيس رولينز الاسبوع اللي فات بيقول لي اني ما بفكرش في نفسي كفاية، فانا بدأت افكر في الكلام بتاعه وبدأت اقول لنفسي وانا عايز ايه. انا حاليا واحد من افضل 5-6 مصارعين موجودين حاليا في ال WWE، وال5-6 مصارعين دول دخلوا او اعلنوا الدخول في الرويال رامبل السنه دي، لكن الفرق ما بيني وما بينهم ان هم فازوا بلقب عالم على الاقل مره في حياتهم، لكن انا الوحيد اللي ما كسبتش لقب عالم. فبالتالي الهدف الاساسي بتاعي دلوقتي ان انا اخش الرويال رامبل واكسب لقب عالم. اي نعم انا مش محتاج ان انا افوز بلقب عالم، انا كفايه عليا دعم الجمهور، لكن انا عايز يعني اكسب لقب عالم. وشفنا دخول كيفن اوينز. سامي زين قال له على طول انت عايز تعمل ده امتى؟ انا كنت عارف الموضوع وقت مش اكتر، عايز تعمل كده معايا ازاي؟ شفناك وانت بتضرب كودي رودز عشان اتحد مع رومان رينز، فهتعمل ايه معايا؟ كيفن قال له انت مفكر انا هعمل ايه؟ احنا اصحاب واخوات كمان. انت شفت ان رومان رينز عاملك قبل كده وحش وانت نسيت الموضوع، وانا عملتك قبل كده وحش كتير وانت سامحتني، فبالتالي انا واثق فيك ومصدق ان انت هتكسب الرويال رامبل وهتلعب على لقب عالم في راس المنيا. وانا وانت لعبنا قبل كده في المين ايفنت في راس المنيا وخدنا القاب التاج تيم وكسبناها، لكن ما لعبناش بعض قبل كده على لقب عالم في المين ايفنت في راس المنيا. فانا واثق فيك انك هتكسب الرويال رامبل وهكون في ظهرك في الرويال رامبل علشان تكسب الرامبل دي، وعارف ان انا لو احتاجتك هتكون في ظهري. وشفنا كيفن اونز بيخرج من الحلبة وسامي زين مردش وانتهى السيجمنت على كده. مثير جدا للاهتمام ان سامي زين مردش على كلام كيفن اونز، وده ممكن او بيخلي الناس تفكر ان ممكن سامي زين هل هيقلب هيل في الفتره الجايه ولا لا طالما مردش على كيفن اونز. موضوع سامي زين ان هو هيقلب هيل ولا لا، خلينا نقول ان هو قلب هيل افتراضا. يعني لو قلب هيل هيلاعب مين؟ لازم هيلاعب فيس اكيد، وعلشان يلعب على لقب عالم وضد واحد فيس مفيش حاليا لقب عالم فيس ماسكه الا كودي رودز، لان طبعا لقب العالم الثاني جونتر هيل عارفين طبعا. فلو سامي قلب هيل مفيش قدامه غير كودي رودز. تفتكروا ان سامي زين هيلاعب كودي رودز في راس المنيا ويفوز على كودي رودز في راس المنيا؟ ما اعتقدش ان يعني موضوع سهل، شبه مستحيل انه يحصل بصراحه، مع وجود سيس رولينز وسي ام بانك وجون سينا ورومان رينز. ما اعتقدش انها تحصل بصراحه. فعشان كده شايف ان سامي زين مش هيقلب هيل بصراحه. هم نعم بيشوقوا انه ممكن يقلب هيل علشان يبداوا يعني يخلوا الناس تفكر انه ممكن يعملها، لكن انا ما اعتقدش انه هيحصل بصراحه كده. انا قلت لكم الاسبوع اللي فات ان شايف راس المنيا السنه دي سامي زين ضد كيفن اونز، واعتقد ان واضحه يعني مين اللي هيكون الهيل في العداوه دي. كيفن اونز حاليا او مؤخرا عامل هيل بشكل كبير جدا، فما اعتقدش انه الفتره الجايه قبل راس المنيا هيقلب فيس وسامي هو اللي يقلب هيل، فما اعتقدش انه هيحصل كده، الا بقى لو كانوا عايزين ان الاثنين يقلبوا مع بعض ويبقوا هيل، يعني سامي يقلب هيل زي كيفن ويلعبوا الاثنين تاج تيم مع بعض في راس المنيا، دي حاجه مختلفه. لكن لو بشكل فردي كسامي زين اعتقد انه مش هيقلب هيل الفتره الجايه، ده توقعي، لكن اي حاجه ممكن تحصل، هو مجرد توقع مني. اكتبوا لي برضو ارائكم تحت في التعليقات، عايز اعرف رايكم في الموضوع ده، هل سامي زين هيقلب هيل ولا هيفضل بيبي فيس؟ بعد كده نشوف لقاء خلف الكواليس مع شيمس، بيقول ان انا هكسب يوم السبت الجاي، هكسب برون بريكر واخد لقبه منه. فشفنا برون بريكر جه وقال لي شيمس بص على اللقب ده بتاعي انا، ودي اقرب مسافه هتوصل لها ما بينك وما بين اللقب ده، لان هكسبك يوم السبت الجاي وانا انصحك ان انت تعتزل. شفنا شيمس بيزق برون بريكر. انا شايف بصراحه ان برون بريكر هو حاليا لقب، حاليا هو بطل القارات، لكن ما بياخدش الا دقيقه واحده او دقيقتين كل عرض، يعني بصراحه شايف انه مظلوم في الحته دي. فانا شايف ان المفروض يديله وقت كفايه برون بريكر، وخصوصا ان هو بطل حاليا، وهو بطل بيديله دقيقه او دقيقتين كل عرض، ما بالكم بقى لو هو مش بطل، يعني هيديله ايه؟ مش هيديله وقت اصلا.
فبصراحه شايف ان برون بريكر يعني موهبه تستحق ان هي الاهتمام اكتر من كده. بعد كده نروح لماتش ما بين نايا جاكس ضد بيلي، واللي لعبوا ماتش كويس ما بينهم. طبعا روكسان بيريز كانت قاعده وسط الجمهور، فكانت حاولت ان هي تتدخل في الماتش على بيلي، لكن الامن منعها، وشفنا في الاخر فوز نايا جاكس بالماتش. بعد الماتش ما خلص دخلت ريا ريبلي، وبدات هي ونايا جاكس الاثنين يضربوا في بعض، والحكام والامن دخلوا ان هم يفصلوا ما بينهم. بعد كده ريا ريبلي قالت انا وانتي في ساتردي نايت مين ايفنت، وتحدد فعلا ماتش رسمي يوم السبت الجاي في ساتردي نايت مين ايفنت ما بين ريا ريبلي ضد نايا جاكس على بطولة السيدات. اعتقد ان توقعات يعني كلها هتبقى بكره ان شاء الله في فيديو بكره الساعة 9 ان شاء الله على القناة، توقعات الماتش ده وكل الماتشات الموجوده في العرض، فاستنوا الفيديو بكره ان شاء الله. بعد كده نشوف خلف الكواليس شاد جيبل راح لمقر الجاجمنت داي، وبيقول لدومينيك ميستيريو انت قلت لي انك هتساعدني ضد لوتشادور، فدومينيك قال له خد الاسم الشخص ده هيساعدك في اللي انت عايزه. مشي شاد جيبل. بعد كده دومينيك بيقول او ماكدونا بيقول ان عندنا فرصه نلعب على القاب التكتيم الاسبوع الجاي، وفين بالر مش هيبقى موجود، فشفنا دومينيك ميستيريو بيقول ان انا ما عنديش مشكله ان ادخل مكان فين بالر. ماكدونا قال هو كده فين بالر مش هيزعل. ليف مورجان قالت له اكيد لا يعني مش هيزعل، ده خطه كويسه جدا، وانت يا دومينيك عندك خطط كويسه. هي امال خطتك اللي كانت موجوده بعد الماتش بتاعي مع ريا ريبلي مش احسن من حاجه ليه؟ قال لها انت لسه زعلانه؟ قالت له لا مش زعلانه. المهم دلوقتي عندي تفكير ان ممكن الاسم اللي اداه دومينيك ميستيريو لتشاد جيبل اعتقد ممكن يكون أليستر بلاك او مالاكاي بلاك، معروف اسمه طبعا في AEW لانه هو ساب AEW، فاعتقد انه ممكن يرجع WWE. وعلى فكره طبعا أليستر بلاك وزلينا فيجا الاثنين اصلا يعني مع بعض متجوزين وعاملين مدرسه مصارعه، فاعتقد ان هما الاثنين ممكن يرجعوا مع بعض وتشاد جيبل يعني يروح يتحالف مع أليستر بلاك. ده اللي انا شايفه اللي ممكن الاسم اللي في بالي ممكن يحصل يعني الفتره الجايه، لكن غير كده ما اعرفش بصراحه هيكون اسم مين. اما بالنسبه لموضوع فين بالر اللي غايب، وطبعا ليف مورجان لما صدقت ان هي تعوضه او تعوض مكانه بدومينيك ميستيريو، طبعا ليف بتحاول ان هي ترمي شوط جديد على فين بالر، وهنشوف لما فين هيرجع هيبقى تفكيره ازاي في اللي حصل ده. بعد كده نشوف برومو من لايرا فالكيريا بتقول ان انا كسبت لقب القارات للسيدات وهبني ارث من المنطقه دي او من اللي انا بنيته ده، هكمل عليه وابني ارث لنفسي من هنا وجاي. استغربت ان هي ما ظهرتش في الحلبه في العرض النهارده، اعتقد ممكن علشان يعني ما كانش في وقت، بس هم نهوا العرض قبل 3 ساعات ما تخلص حتى، فازاي ما كانش في وقت وانتوا عملتوا كده؟ ممكن عادي يكونوا ناويين ان هم يسيبوها الاسبوع الجاي، بيتقالوا عليها يعني مش اكتر. بعد كده نشوف خلف الكواليس سيث رولينز وسامي زين. سامي زين بيقول لسيث رولينز ان انا قدرت كلامك اللي انت قلته لي الاسبوع اللي فات، فسيث رولينز قال له انا سمعتك بتتكلم النهارده وانا بدعمك وبشجعك، لكن لما نقف قصاد بعض في الرويال رامبل هرميك من فوق الحبل. سامي زين قال له ده لو ما رميتكش انا اصلا الاول. وشفنا ان كارين كروس بيقول ان الهدف التالي ليا هو يا اما سيث رولينز يا اما سيم بانك يا اما سامي زين. ولما سامي زين وسيث رولينز كانوا بيتكلموا ومشيوا كان واقف وراهم كارين كروس، فتفتكروا هو كان واقف بيبص او بيراقب على سيث رولينز ولا سامي زين؟ يعني كده موضوع سيم بانك خلاص خرج من موضوع كارين كروس. بعد كده نروح لماتش جامد جدا بصراحه ما بين بنتا ضد بيت دان، وكسب في الاخر بنتا بعد ماتش كويس جدا ما بينهم. بعد كده نشوف برومو من لوجان بول بيقول ان انا يعني بتنفس مصارعه وباكل مصارعه مؤخرا علشان افضل يعني افرس الكارهين بتوعي وافضل ان انا يعني احرجهم، وهتشوفوا قريب جدا ان انا هكون افضل مصارع في التاريخ. بعد كده اعلنوا ان عرض الرو الجاي هيكون الديبيو بتاع لوجان بول لعرض الرو او العرض الاول للوجان بول في عرض الرو، وهيكون في ماتش على القاب التكتيم ما بين الابطال ذا وور ريدرز ضد جاجمنت داي، وكودي رودز هيكون موجود الاسبوع الجاي في عرض الرو واللي هيتلعب العرض في مدينه كودي رودز. بعد كده نشوف لقاء مع سي ام بانك اللي بيقول ان انا هكسب في الرويال رامبل ومش فارق معايا حد من اللي موجودين، لو سيث رولينز انا غلبته قبل كده، درو ماكنتاير غلبته قبل كده، رومان رينز احتاج مساعدتي، لكن في الرويال رامبل مفيش اصدقاء.
سامي زين اصلا مش في مستواه فمش هتكلم عنه، وجون سينا مش شايف ان هو ممكن يقدر يرميني من فوق الحبل الثالث. بيخبط في كل بصراحه سي ام بانك، وشفناه بيقول هتحطوا لي حتى هولك هوجن في الحلبة وهرميه من فوق الحبل الثالث، فأنا هكسب رويال رامبل وعندي خدمة أو 2 ممكن أستخدمهم لو احتجت. طبعا قصده على الخدمة اللي ليه عند بول هيمن. أعتقد إن هو هيحصل أصلا كده، يعني سيم بانك علشان يوصل لراس المنيا أعتقد هيستخدم خدمة بول هيمن، لأن ما أعتقدش بصراحة إن هو يعني عملوها القصة دي كلها على الفاضي. اكيد ممكن اكيد هنشوفها الفتره الجايه ان هو بيستخدم الخدمه دي، لكن بصراحه بيخبط في الكل، يعني مش همه اي حد. حته سامي زين بالذات دي يعني المفروض انت فيس وهو فيس، فكلمه ان هو مش هفكر فيه اصلا عشان هو مش في مستوايا. بس في نفس الوقت خلينا نقول ان هو برضه اتكلم وحش عن جون سينا وهو فيس برضه، فاتكلم وحش عن الكل، فخلينا ما نركزش قوي في الكلمه اللي قالها سيم بانك دلوقتي الا لو حصل شيء جديد الفتره الجايه. بعد كده نشوف ماتش تكتيم ما بين دامج كنترول ضد فريق بي اف سي، ونشوف في الاخر فوز فريق دامج كنترول. بعد كده نروح للمين ايفنت، ماتش ما بين سيث رولينز ضد درو ماكنتاير. نشوف ماتش جامد جدا ما بين الاثنين، وفي الاخر يفوز سيث رولينز بتثبيت سريع. بعد الماتش ما خلص شفنا درو ماكنتاير بيضرب سيث رولينز، وشفنا دخول سامي زين علشان يضرب فيه درو ماكنتاير، لكن في الاخر درو ضرب سامي وطلع للحلبة علشان يتكلم مع سيث رولينز. فطلع سامي زين للحلبة وحاول يعمل هالوفا كيك لدرو ماكنتاير، لكن درو ماكنتاير فوتها وخلاه يعمل هالوفا كيك لسيث رولينز. وطبعا في الاخر شفنا سامي زين بيقول لسيث رولينز انا ما كانش قصدي، وانتهى عرض ماندي نايت رو على كده. بيحاولوا تاني ان هم يخلوا شكل ان سامي زين ممكن يقلب هيل الفتره الجايه، وخاصه في الرويال رامبل علشان ممكن يساعد كيفن اونز، لكن بصراحه انا مش شايف انه هيحصل طالما يعني بيحفزوا قوي يعني او بيشوقوا جامد كده للموضوع. ما اعتقدش انه هيحصل، لكن ممكن يحصل عادي، مجرد توقع مش اكتر. تاني مره في العرض النهارده نشوف مواجهه ما بين سامي زين وسيث رولينز. المواجهه الاولى لما قال له ان انا لما اشوفك في الرامبل هرميك، قال له ده لو ما رميتكش انا اصلا الاول. ودي المواجهه الثانيه ان سامي زين ضرب سيث رولينز وعمل له الوفا كيك، اي نعم بالغلط بس في الاخر حصل. فممكن نشوف سامي الفتره الجايه او الاسبوع الجاي سيث رولينز يقول له انت ازاي عملت كده والكلام ده. اي نعم انا شايف ان سامي هيلاعب كيفن اونز في راس المنيا، لكن ما تنسوش ان في اليمينيشن تشامبر يا جماعه قبل راس المنيا، فممكن عادي جدا نشوف سيث رولينز ضد سامي زين في اليمينيشن تشامبر. يعني ما تشيلوش اي حاجه من التوقعات ان هي ممكن تحصل الفتره الجايه، وخصوصا ان ما حدش عارف راس المنيا السنه دي اي حاجه فيها تماما، كلها يعني كل التكهنات. ما اعتقدش ان حد منهم او حد من التكهنات دي قد تكون ان هي بنسبه 100% صح، لان ما حدش عارف ايه اللي يحصل السنه دي في راس المنيا. المهم ان عرض النهارده كان عرض جيد، تقييمي ليه هو 7/10. اكتبوا لي ارائكم تحت في التعليقات تقييمكم للعرض، واكتبوا لي تحت توقعاتكم لساتردي نايت مين ايفنت، علشان بكره ان شاء الله الساعه 9 ينزل فيديو توقعات ساتردي نايت مين ايفنت اللي هيكون يوم السبت الجاي عادي بتوقيت العروض الاسبوعيه. فبس ده كان كل اللي عندي الفيديو النهارده. اتمنى تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو. كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.